الحمد لله عليم الذات عظيم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر في ذكر مطاع الامر جليل البرهان حكيم الاسم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء امين الاحسان سريع الحساب شديد العقاب امين العذاب وزير السلطان ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالحق والرحمه المنوط بالشرع سر ورفيعه وصلى الله عليه وعلى اله واصحابه الذين هم خلاصه العرب الارباع وخير الخلائق بعد الانبياء. اما بعد، فيا ايها الناس وحدوا الله فان التوحيد راس الطاعه، واتقوا الله فان التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنه فان السنه تهدي الى الاكرام. من اطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، واياكم والبدع فان البدع تهدي الى المعصيه. من يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فان الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالاحسان فان الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمه الله فانه ارحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. الا وان نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله واجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فان الله يحب المتوكلين. ودعوه فان ربكم مجيب الداعين. واستغفروه يمددكم باموال وبنين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين. بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا واياكم بالايات والذكر الحكيم. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله الى كافه الناس بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. ومن يعص الله ورسوله فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وازواجه وذريته وسائر صحابته اجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الله في اصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا. فمن احبهم فبحبي احبهم ومن ابغضهم فبحبي ابغضهم. وخير امتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم انصر الاسلام والمسلمين في مشارق الارض ومغاربها واخذل الكفره والمشركين واليهود والنصارى والهنود. اللهم شتت شملهم ودمر ديارهم ومزق جمعهم وخرب بيوتهم وزلزل اقدامهم وانزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. عباد الله رحمكم الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلم.